السلام عليكم شباب. شوفوا هذا عنده حاسه السادسة. شوفوا هاي الحاسة، شوف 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 ايش قد دقيق. شوف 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 الدقة، شوف الدقة، شوف الدقة، دقيقة بشكل يعني. فالشغله حلوه، جربوها، لا تنسون تجربونها بالبيت. شوفوا شلون حلوه، شوف شوف شوف. هاي الرسمة جميلة جدا، هاي الرسمة جميلة جدا. ايش تشبه؟ تشبه المربع اللي جو الفيديو المكتوب عليه اشتراك، مربع احمر. هذا اذا دسته النتل، بس تدوسه النتل هذا، لا تدوسه، لا دوسة دوسة والله، جرب جرب دوسة حبيبي، دوسة وجرب. شوف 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 هاي الحاسه. شوف هسه هو الان نينتا يرسم مدخنه، بس مدخنه مقلوبي، ما تفتهم. شوف شوف، ترى ال like ببلاش، ال like ببلاش. تدوس like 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 على يسارك، على يسارك like، دوس عليه، يلا. أوه، مربع جوا احمر، دوس عليه، هذا الاشتراك. يلا يلا حبيبي. شوف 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 شوف.